إنه هي البنت ما لها مكان ببيتي أبداً. امشي من هون، روحي واصحك ترجعي على بيتي مرة تانية. إذا هذا اللي بدك إياه فزين لازم يمشي معي وما بيبقى عندك وما بيرجع مثلي. زين ورح يقطع كل علاقته فيكم نهائياً. يلا بقى زين، طلق رابيل، طلقها واتركها وتعال معي. طلقها بقى. نيشال. عمي. أنا خجلان لأنه بنتي وحدة وقحة وقليلة ذوق. أصلاً أنا ماني بنتك أبداً، ولا إلي أي صلة بأي حدا. أحسن لي إني أقتل حالي بدل ما أعيش معكم. أنا بدي انتحر وأخلص، ما بدي أعيش أكثر من هيك. أنتو شو عملتوا هلأ؟ ليش هنتوها؟ أنتو كتير غلطتوا بحقها لمرتي. ماشي، خليك مبسوط مع بنتك رابيل، بس أنا ما عاد أرجع لهون من بعد هاليوم. هي آخر مرة بتشوفيني. تتهنوا. زين. نيشال ردي على التليفون بقى. ما بدي أحكي معك زين. نيشال وقفي السيارة. نيشال، نيشال وقفي السيارة فورا، لا تجني خلاص. ارجع لمحل ما كنت، لعند عيلتك ولعند بنتك وحبيبتك. ليكي، لك انت مرتي، فهميني. وقفي السيارة خلينا نحكي أنا وياكي بهداوة. لا تشغل بالك، أصلاً ما بهمك أبداً. نيشال أنت كل حياتي، أنت بترجاكي فهمي ولا تتهوري. وقفي السيارة فوراً نيشال. نيشال انتبهي هلأ بتعملي حادث. نيشال، نيشال خلص وقفي. نيشال شو صار لك نيشال؟ انت جنيتي؟ نيشال لك وقفي بقى، ليش عم تعملي هيك؟ حاكيني. بترجاكي نيشال، تعلمي توثقي، وثقي فيني وبحالك. شكك وسوء فهمك رح يدمر علاقتنا ويأذينا، ونحن مستحيل نكمل سوا هيك. بترجاكي اهدي، انت لازم توثقي بحالك، ماشي؟ زين خدني من هون لمكان بعيد، أنا بترجاك تاخدني من هون. خلص. أنا متأكدة إنها رح تاخدك مني، هالمرة دمرت لي حياتي. نيشال. زين خدني بعيد من هون. ما حدا بيفرقنا، ما حدا بيقدر يبعدك عني أبداً. بدنا نسافر. انت بتوثقي فيه؟ بتوثقي مو هيك؟ أنا بوعدك نيشال رح نسافر لبعيد، بعيد عن كل هالناس. أنا وأنتي رح نترك الكل، وما حدا رح يقرب منا ولا حدا رح يخليكي تزعلي أبداً. خلص بس ما بدي أشوفك عم تبكي، اتفقنا؟ الوجع اللي عم تحسي فيه منو أقل من وجعنا. نحن كمان تركنا مثل ما تركك، بس بنتي انت فيك تعوضي اللي خسرتيه وتنسي وجعك، بس أنا بكون أمه وما بقدر أتحمل. أنا مو قدرانة أتحمل فراق ابني الوحيد. ماما، نحن أكيد منقدر نسامح الناس بعد ما نسألهم عن أسباب تصرفاتهم، بس ما بعرف إذا كان الشخص اللي تركني وراح كان لإلي ولا بعمره ما كان. أنا فقدت كل أملي وما عندي أي توقعات لبعدين ولا أي مشاعر أو مكانة لزين بقلبي. علاقتنا أنا وإنتي مو علاقة كنة وحماية. إنتي أمي حبيبة قلبي، خليكي متذكرة هالشي. ख्वाहिश मेरी आतिश बनी, क्या क्या मगर साजिश बनी। ख्वाहिश मेरी आतिश बनी, क्या क्या मगर साजिश. رح تتحولي لحجر وانت عم تستني زين يرجع لك. مشاعرك رح تموت وانت عم تستنيه يبطل يحبني ويحبك انت ويرجع لك. بعدين لمعلوماتك يا مدام، زين كتير مبسوط معي وبحبني. तकदीर हारा करता रहा इल्तिजा, कोई चांद रख मेरी शाम।